سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا
إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله
محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله